सजदा है, दूसरी रकात में सजदा उसी। अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولدينا منايا وعجبوا أن جاءهم منذر منه وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب فانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاف أنزل إليه ذكر من بيننا بل هم في شك من ذكره بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الغفار أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في أسباب جند ما هنالك محسوب من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل ليكذب الرسل حق إنقاذ الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما ينظر هؤلاء سيئة واحدة على من ثواب وقالوا ربنا أتينا كتابا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا الخليل إنه أواب إن سخرنا الجبال معه سبحنا بالعشي والإشراق والطير محشورا وكل له أواب وشددنا ملكا وآتينا الحكمة فصل الخطاب وإن تكنفه الخصم استصبروا المحراب إذ دخلوا على داود فوزي منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشرك واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 ناجة ولي ناجة واحدة وقال اغفرني وسني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال ناجتك إلى تنادي إن كثيرا من الخلطاء يبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل معهم فظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب الله أكبر الله أكبر فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب يا داود إنك إلا خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى ويضلك عن سبيل الله إن الذين يضلوا عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخلق السماوات والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود وسليمان إنه أواب. نعم العبد إنه أواب. إذ ولد عليه بالعشي صافنات الجهاد وقال إني أحط حبا غير الذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها لي فلفك مصا بالسوء والأنهار. ولقد فتنا سليمان وإلينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأسفار. هذا أتاه فمن ممسك غير حساب أين له إنا لزلفى وحسن مآب. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. وأن له أهلا ومثلهم ورحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تغمس إن وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. واذكر عبادنا إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصنا بخالصة ذكر الدار إنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم والأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب عندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما تولوا بالحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها وبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق آخر من شكله أزواج. هذا قول متهم وعد لقد به أوصال النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا وبئس القرار. وقالوا ربنا أتانا سادتنا من قدم لنا هذا فقد وضع زيفا من النار. زيفا في النار. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نبدو من الأشرار اتخذوا سخريا زاغت عنهم الأبصار. إنه لحق كذب إن ذلك لكم تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل ونبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ إلا يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك
فقال يا يوسف ما لا تنقصد إلا مرد فأنا خير منه خلقتني من قال وخلقته من دين قال فاخرج من قبل إنك رجيم إن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال رب فانظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إن عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول لولا أن جهنم منكم وممن تبعك منهم أجمعين قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله